السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالنسبة للناس اللي كتسولني على الكرموس، الحمد لله والشكر لله، دائما بلال الغريب كيجيب حاجة مزيانة. هاي الكرموس تبارك الله وصلى ما شاء الله. هذه البيضة ديال بني أحمد اللي كتكون معزولة حبة حبة. واحد القضية الإخوان، راه حنا ماشي الماكينة l'appareil، راه الله يحسن العوان. الفلاح إلا زهق شي وحدة ماشي هي هذيك، عتوزنا ونصيفطها لك، نصيفط لك شي 10 وحدين في بلاصتهم. يعني كتلقى زدك هانتوما كتشوفوا كامل زوين. الا لقيتي شي وحده ناقصه نصيفط لك 10 الحبات زايدين ولا 20 حبات، ما كاين حتى شي مشكل. لقيتي كيلو ناقص نصيفط لك 2 كيلو. اخوان عاوتاني كتحط عندي في واحد البلاصة اللي غتكون باردة ان شاء الله الرحمن الرحيم. علاش؟ لان الناس عندي client ديال الزيت، عندي client ديال الزيت شهر 10، ال première qualité ديال الزيت هي زيت البكر وزيت البري. كنصيفط لهم ضروري حتى هما، عاوتاني كنخلي لهم حقهم باش كيديو الزيت والزيتون والكرموس والزعتر ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا هي حط فيها شي بركة تبارك الله ديال الكرموس بيضاء، وعاوتاني كرموس كحلة هي عاد كنجمعها، عاوتاني ديك اللي سوبر عاوتاني هي تبارك الله كنجمعها. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم جاني واحد الطلبات، اضطريت انني نجبد من هاد الكراطن هادو ان شاء الله الرحمن الرحيم، ما حد ما نطلع نسافر عاوتاني ونجيبها. اللهم يسر. اللي غتمشي للناس ان شاء الله. هي باقا جديدة الاخوان، باقا كتبان لكم فيها شوية بحال الخضوريه، شفتوا؟ اللهم يسر. هذه ديال الغدان عاوتاني، هذه ديال الغدان، ها هي تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان واحد القضية بالنسبة للناس ديال كيلو، 2 كيلو، 3 كيلو، انا ساليت في مرة لانني مجمع الحساب لقيت راسي ما كنربح ما حتى شي حاجة. دابا حاليا كاينه بالكرتونه، كرتونة كتقول لي دير لي كرتونة او ولدي من الكرموس ديال الغدان، او دير لي كرتونة من سميتو ديال بني احمد، او دير لي ديال زومي، او دير لي وحده اخرى ديال زومي. بالنسبة للثمن انا نوريكم دابا الكرتونه شحال كتوزن. كنبيع بالكرتونه، اما بالكيلوات وداك الشيء راه ما كنبيعش. بالنسبة للزيتون كيلو، 2 كيلو، 3 كيلو راه ما كنبيعش، كنبيع من 10 كيلو الفوق. حيت انا دابا الزيتون انا عندي فيه 5 دراهم، الا صيفط لك انت 2 كيلو ديال الزيتون كندي فيه 10 دراهم. 10 دراهم ديالاش؟ واش 160 ريال اللي تعوض بها المحطة وطلع 160؟ واش الدري اللي غادي تخلصو؟ واش الثمن ديال الحانوت ديال الكرا؟ ما فهمتش. المهم رانا خاين هنايا، انا خاين هنايا، بسم الله. انا خاين هذه كرتونة، هذه ديال الغدان. الغدان اللي غنصيفط لك هو هذا première qualité ديال الغدان. انا الثمن ديال الجملة اللي خديت هذيك 50 درهم الكيلو بالتوصيل على حسابي. كرتونة شحال فيها؟ نهضرو كرتونة دابا، كل كرتونة شحال كتكون فيها؟ نهضرو دابا هاد الكرتونه هادي، بسم الله. صاحبي تشاركوا 3 د الناس. هادي دابا فيها 9 ديال الكيلو، هادي ديال الغدة. رانا عاوتاني هادي ديال بني احمد، هادي 75 درهم بلا توصيل، 75 درهم توصيل على حسابك. هانا كلشي غير مباشر، اللهم بارك. هانا تلقاش هاد السلعة هادي تقلب عليها بالرقم الناشف اللي كيجمعوها غير الرجال. هادي اش كيداير هادي؟ هانا السوبر، هانا نزولو حبة حبة 75 درهم. وكاينة هادي، كاينة هادي حتى هي بكرتونة كتكون فيها تقريبا 10 كيلو. هادي ها هي معزولة حتى هي ب60 درهم، هادي ب60 درهم الكيلو. ولكن ما تقولش شي كيلو ولا نص كيلو ولا 5 كيلو، 10 كيلو الفوق. الا باغي تبيع وتشري راسك ها هي فين هي. انا خي ديال زومي هادي. وكاينه واحدة اخرى ها هي عاوتاني ب60 درهم، ها هي ب60 درهم. هادي كنصاوب لك كيلوات بحال هكا وكنصاوب لك في الكرتونه 60 درهم حتى هي. هادي 60 درهم بالتوصيل، وهادي 60 درهم بالتوصيل. بالنسبة للسلاغوه 5 كيلو الفوق، الزيتون 10 كيلو الفوق. هادشي اللي كاين الاخوان. وانا هاد الفيديو هذا ان شاء الله درتو باش اي واحد يقول لي كيلو ولا 2 كيلو غنصيفط له هاد الفيديو هذا. وسمحوا لنا بزاف اللي بغى يجي الوزان نبيع له كيلو، نبيع له ربعه، نص كيلو، نعطيه بزاف ديال الحويجات فابور. هذه هي من عندي، ولكن باش نصيفط واحد الكوموندات صغيرة بحال هكا كيلو، نص كيلو، 2 كيلو كذا، يسمحوا لي الاخوان والله يجازيكم بخير وسمحوا لي بزاف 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 والله. انا خي نور الدين، 2 كيلو الزيتون ديالك، هذا كحل برقوقي، 5 كيلو ديال الكرموس. وهذه عاوتاني 2 كيلو هي مهرسه. ها 2 كيلو الثانية ديالك اخي، هنايا هي 4 كيلو. هذه ديال الاعشاب اللي ذكرناها فيها، هاي هذه من عندي اخي، اللهم يسر. دابا غادي نديرو صالح ان شاء الله، مدينة طنجه، 2 كيلو الكرموس الغدان، 2 كيلو الكرموس ابيض، 2 كيلو الزيتون. الاخوان، راه ما بقيتش كنبيع هادشي هذا انا، هاد الكيلوات وهادشي هذا راه ما عندي فيهم حتى شي حاجه، غير باش نقول لكم انا صريح. الجملة مرحبا، تقسيط بحال هكا نبيعو في الحال نصدق لي حسن. الموجه. انتم الاخوان، دابا تلقى واحد فيه كيلو 800، كتلقى واحد فيه 3 كيلو، ما عندك كي دير، مازال كارطونه صافي. الجملة كتكون مصاوبه، كنوزنوها، كنصيفطوها، كتزلق احسن. دابا هكا غير الكونسول باش شحال تبقى تقطع من هنا وتزيد من هنا كيلو ولا 2 كيلو، ما تخربيق وصافي. مازال في الحانوت ماشي مشكل. دابا لقينا هذا هما كيلو، كيلو 952، يعني نوليو نحيدو من هذا نحطو لهادي، هاد كملنا بها. هيا 2 كيلو هنا. انا خايف السخره ديالك. ها 2 كيلو ديال الكرموس ديال 75، 2 كيلو ديال 50، 2 كيلو ديال الزيتون مسلاله 30 30، 10 دراهم ديال الزعتر، 10 دراهم ديال الفليل. انا خاي صالح، جاتك بالتوصيل 360 درهم. خاي نور الدين، السخره ديالك بالتوصيل جاتك 555 درهم، اللهم يسر. خاي خالد، ها السخره ديالك جاتك سيدي 545 درهم بالتوصيل، اللهم يسر. السلام عليكم خاي رشيد مكناس، انا خاي السخيره ديالك جديدة طرية يلاه تجنات، ها 5 كيلو، اللهم يسر. انا غنشوف دابا 2 كيلو ديال الزيت، 2 لتر الزيت وسميتو 2 كيلو ديال الغدان، الزلك ديال الغدان ها هو خاي كما كتشوفوا تبارك الله. حنا غيكون لك 2 كيلو معاه. انا خاي 8 كيلو ديالك، اللهم يسر. وانا خاي 2 لتر ديال الزيت ديالك، انا جمعت دابا ال total. انا خاي رشيد، هاد الكوليه ديالك غنسكت شوية دابا مكناس. خاي رشيد، هي جاتك 605 درهم بالتوصيل. السلام عليكم سي محمد الغرباوي، مدينة الرباط. انا خاي 2 كيلو ديال الغدان ديالك ها هي يلاه تجبدات من الكرتونه. ها 5 كيلو ديال الكرموس ديالك تبارك الله، ها هي من الفلاح لعندك، اللهم يسر. بوسناس ها هو، فين هو؟ العز والنصر. محمد، جاتك اخي 505 درهم بالتوصيل، اللهم يسر. انا خي علي، فتح لنا خي حمد هاد الكرتونه. مرحبا. انا خي علي من الجديد الجديد، انت كنفتح داكشي على المباشر. انا السي علي، هذه ديالك ان شاء الله نصاوبك منها 5 كيلو. انا خي علي، اللهم يسر. الاخوان، الله يحسن العوان، اللي ما صيفطلوش دابا اليوم الحد حتى الغدا الاثنين ان شاء الله ولا الثلاث ولا الاربعاء، راه الله يحسن العوان. الاخوان، يلاه صاوبنا هاد الكوليات هادو اللي هنايا، راه معذورين، راه يد وحده ما كتصفقش. راه انا وحمد عاد خصو دابا يمشي عاوتاني يجيب السلعة وداكشي. دابا باقي لي قسمين خصني نكون في المحطه، قسمين ما عرفتش كيفاش غادي ندير لها. دابا اخر طالب هو هذا ديال رشيد مدينة الرباط، اللهم يسر. شي حاجة حتى غدا ان شاء الله. انا خي علي، هاكا خي 5 كيلو ديال المسلاله ديالك، زيد 5 كيلو هادي، زيد اخي هذيك 5 كيلو ديال الكرموس. انا خي علي، جاتك اخاي 680 درهم بالتوصيل، اللهم يسر. طلب الاخوان هو هذا السعديه الرباط، 2 كيلو ديال الشريحة 75 درهم، ها هو 2 كيلو. وعندها 2 كيلو ديال الغدان، هذه مدينة الدار البيضاء السعديه. انا خي 2 كيلو ديال الخروب تا هو تزادو تما، الزيتون. 2 كيلو ديال الغدان ديال تمايا هي، 2 كيلو الزيتون مسلاله ديرو سوا تمايا، لتر ديال الزيت، 10 دراهم الزعتر، اللهم يسر. كيلو الزيتون كحل. قلنا الاخوان قسماين ويخرج الكر من المحطة. وسنا سلاو فينا والتحيه الرجال خارج الناس هما هادو. كنطلبوا الله سبحانه وتعالى نلحقوا الكر، اللي ما صيفطنا له شي اليوم حتى غدا ان شاء الله. عاوتاني الاخوان، اللي ما صيفطنا له شي اليوم الحد يعذرنا وصافي، الله يرحمكم الوالدين. راه الله يحسن العوان باش تجيو تصاوبوا الكوليه، باش تجيب السلعة وزن هنا وزن من هنا، خصوصا ديك الكيلوات وداك الشيء. لا لا غير عذرونا وصافي، مرة اخرى وصافي. يعني غدا ان شاء الله اثنين ولا ثلاث، الله يحسن العوان. خاي الياس، واللي ما غادي يعذرنا شي بلا ما يصونيه ليا، بلا ما يقول السلام عليكم، بلا حتى شي حاجة. شحال من واحد دابايا كتكون داير معاه بحال دابا تصيفط له الحد، تصيفط له السلعة. الله يحسن العوان، ماشي دقه في الراس. ما كتصافطلوش، كيصون عليك كتقول الله يرحم لك الوالدين، نهار الاثنين غدا ان شاء الله نصافط لك، كيقول لك وا ماشي فما هادي وعلاش ما صيفطتيناشي والكلمة ما بقاتش. الشريف تا كنتي بلاصتي انايا والله ما تبيع وتشري ولا تبيع وتشري. ها هو احمد دابا باش طلع مع 2 ديال الليل، مع 12 الليل من هنا موزن كتصل مع 2 الليل بني احمد. وبني احمد راه كتصل ديك الغبابار وديك الروينه وكذا باش تشد ديك السلعة ديالك وتصفى في الطوموبيل. تمشي في الصباح عاوتاني مع 4 الصباح démarrer الطوموبيل، توصل هنايا عاوتاني مع واحد 7 ديال الصباح، خصك تدخل تستف السلعة وداك الشيء وكذا، وعاوتاني سير جيب الفاخر، جيب هادي جيب هادي، خصك تخدم. الله يحسن العوان اخوتي، والله حتى الله يحسن العوان. علاش انا دابا يا انا من اخر commande راه هو هذا اللي قلت لكم، وان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا صافي الجملة الاخوان، اللي باغي يبيع ويشري على راسو يصوني عليا، واخا نقص فيها 5 دراهم شي، واخا ندي غير درهم، اي درهم في الجملة احسن لي من هادشي هذا. والله انا ما كرهتش ندير التسويق ونصيفط للناس كاملين وهاد المنتوجات ندخلهم جميع المنازل المغربيه، ولكن الله يحسن العوان اخوتي، والله الا الله يحسن العوان باش دخل هادشي هذا كامل راه بزاف. حنا مازال ال car ديال الرباط راه كيتسنى شي شوية واحد نص ساعة في مكانه، ولكن ال car ديال المكناس كيخرج مع 11 pile، ما خصوش يبقى في المحطة. انا نطلبوا الله عز وجل نلقاوه دابا تما باش نصيفطوا واحد الصديق ديالنا تما واحد ال colis ان شاء الله الرحمن الرحيم المكناس. واخيرا وصلنا للمحطه هي هذه. دابا نشوفوا ال car ديال المكناس، نتمنوا من الله عز وجل يكون باقي ما يخرجش. الحمد لله. ال car ديال مكناس اصفر، فين هو اصفر؟ هو اصفر لقينا خارج. ها هو اخي رشيد، الصخرة ديالك صافي سير بحال حنا. الله يهديك، شوف فين حاطين هادشي هذا من هنايا. ها هو ال car فين هو؟ انا خاي الصخرة، انا خاي، انا نعطيك الرقم ديالك. وشوف سبحان الله العظيم الاخوان، والله الا كنتقاتلوا باش نصيفط لكم هاد المنتوجات ديال مدينة وزان. ها ال car ديال مكناس كان خارج ها هو، ودابا باقي لنا car ها هو ديال طنجه تا هو غادي يخرج، راه هو فين هو، وراه car ديال الرباط مورا ديال STT وديال الدار البيضاء يدخل دابا. الناس اللي كتسولني على التوصيل كيفاش الطريقة، الناس التوصيل كنصيفطوا للمحطه، من المحطة للمحطه. ملي كيكون شي client كي verser لنا فلوس كيخلصك في التوصيل حتى للدار، كنفيرسيو له حتى للدار. هذا خي ديال طنجه، انا هذيك الصخرة ديال طنجه. انا خي صالح ديالك، الصخرة ديالك راه اخي احمد. بسم الله. ها ال car ديال طنجه فينا هويا، انا نعطيك الرقم ديال الشيف. دابا الناس ديال السلعة عاوتاني ال car ديال STT والرباط. عليها السخره ديالك بلاتي، هذه ديال محمد الغروبي، هي فين هي الرباط، هذه ديال الرباط عالي. اللهم يسر. باش تمشي direct لل car هو هذا، اللهم يسر. السلام عليكم خويا بلال، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ ها هي وصلاتني السخيره غزاله ما شاء الله، الله يكثر خيرك، شكرا. ها هي وصلاتني داكشي النيت اللي بغيت وكما كيبان عندك، شكرا بزاف خويا. هانتوما الاخوان، ها الطوموبيله مبلاصيه هنايا، وحنا كنسينو ال car فوقاش يدخل ديال الوسام. هادشي كامل كنديرو على ودكم باش تقيسوا المنتوجات ديال جهة الشمال او بالاخص ديال الاقليم مدينة وزان. ها هو ال car ديال الوسام دخل، جينا هنايا مع 11:30، حنا كنسينو دابا راه شحال احمد؟ عفوا جينا مع 11، دابا 11:30 يلا دخل. شحال دابا الساعة؟ صافي يلا ماشي تا هو هذا ال car ديال 11 ما دخلش، هذا ديال 11:30. غادي نسولوه واش كيدير الدار البيضاء نصيفطوها معاه. تما الاخوان الله يحسن العوان، دابا غنصيفطوها مع ال car ديال ال voyage. ال car ديال ال voyage هو هذاك راه هو فين هو، اللهم يسر. هذا كيوصل محطة بلاد زيان مع 6:30 7. نور الدين، ها السخرة ديالك اخاي 555 درهم مع 6 ديال العشية تكون في محطة بلاد زيان. السي خالد، ها السخرة ديالك 545 درهم مع 6 ديال العشية تكون تمايا. ها السعدية، ها السخرة ديالك 490 درهم بالتوصيل مع 6 ديال العشية تكون تمايا. فينا بلاصة؟ يدخلوا لل station اللي في المحطة ويتسناو station اللي في المحطة، اللهم يسر، ديال ولاد زيان. اخر طلبات الاخوان راهم هادو ديال هاد 5 كيلو، حبس اليوم حبس اثنين صافي. 5 كيلو رضوان ديال هادي 75 درهم. انا خير رضوان 5 كيلو ديالك هادي الاولانية 5 كيلو ديال 60 درهم، ها هي فين هي، اللهم يسر. وها 2 كيلو ديال الزيتون ديالك، ها هي فين هي. يعني 5 في 5 2 كيلو ديال الزيت. تحية للناس ديال الدار البيضاء. راه اخر commande ديال 2 كيلو، والله ما نبيعو من دابا الفوق ولا نبيعو. سمحوا لنا على هاد الهضرة يا اخوان وسمحوا لنا بزاف. علاش؟ انا عارف راسي. رضوان، الشويه ديالك اخاي جاتك اخاي هنايا 755 درهم بالتوصيل الدار البيضاء. فين هي؟ يلاه تفتحت من الكرتونه، لا هي ولا الكرموس الاخرى ديالنا خاي. 2 كيلو هنايا. انا خاي سفيان، 5 4 كيلو ديال الكرموس ديال بني احمد، 5 يطرو ديال الزيت و2 كيلو ديال الغدة. اللهم يسر بوسناس. ها هو سفيان، 5 يطرو ديال الزيت. 7500. صافي، انا نجمع ال total. ياسي، ها هي 4 كيلو ديال الغدة، 4 كيلو ديال الكرموس، ها هي 2 كيلو ديال الغدة. انا خاي رضوان جاتك 805 درهم بالتوصيل، اخاي سفيان عفوا. صافي اخاي رضوان، جاتك 1130 درهم بالتوصيل. اخرى ديال عبد القادر، مدينة القنيطره، عنده 5 كيلو هذه ديال 45 درهم هي هذه، وهذه 5 كيلو ديال 60 درهم هي هذه. هذا اخاي 10 كيلو ديال الكرموس ديالك فين هي؟ 5 كيلو ديال 45، 5 كيلو ديال 60 درهم. سي بوسناس هو هنايا مجموع كامل اخاي جاتك هنايا شحال؟ 555 درهم. 50 درهم. انا خاي شكيب اكادير، انا خاي الله خرجت هذه من الميكا، هاني من الكرتون، 5 كيلو هذه ديال المعسله، ها هي تبارك الله وصلى ما شاء الله كيفاش دايرة، هذه 75 درهم، وهذه حسبناها لك ب 60 درهم، هذه ديك اللي حمرا ها هي اخي. انا خاي شكيب، سير اخاي دير هذا 555 درهم بالتوصيل، عفوا 455 درهم بالتوصيل، اكادير، اكادير المسيرة. حمزه، السخره ديالك اخاي 5 يطرو ديال الزيت، 2 كيلو ديال الزيتون خضر، 2 كيلو ديال الزيتون كحل. الاخوان راه كنزيد نعاودها، اخر طلبيات هما ديال اليوم، راه التقسيط ما كاينش، من 10 كيلو الفوق مرحبا. هيا اخي حمزة جاتك 505 درهم بالتوصيل. ساندر، هيا اخي جا الدور ديالك هنا، 3 كيلو ديال الكرموس جديده، ها 3 كيلو ديال الغدان، اللهم يسر. وهذه ديال الزعتر ب 10 دراهم، هاكا خاي دايرة تما. الكسندر، هيا خاي جاتك اخاي 415 درهم بالتوصيل، اللهم يسر. الكرموس الاخوان في وزان كيتباع 80 درهم، انا كنبيعو ب 75 درهم، 5 درهم ديال التوصيل في كيلو. قلت 80 درهم وصل عندك حتى لتمايا. الا بغيتي تهود الوزن تدي 10 كيلو بحال دابا الناس من الدار البيضاء تهود الوزن خصها 6000 ريال عيد ديال aller و retour باش تهود الوزان، وزيد عاوتاني عليها الماكلة وزيد عليها داكشي. يعني كنقربكم المسافات، كندوقكم داكشي ديال الاقليم ديال وزان، اي حاجة مرحبا. وشوف الاخوان سبحان الله العظيم، حنا طلعنا عاوتاني وجينا دابايا، جينا قل 3 دقائق وال cours ديال ال voyage كيخرج مع الوحدة pile، حنا نجيو معاه direct. وخصنا دائما فيما ندخلوا لهاد المحطة نخلصوا 3 دراهم في الباب. خاي حمزه، ها هي جات 505 درهم بالتوصيل، هذه راه ديالك انت. خاي سفيان، هذه ديالك، اللهم يسر. رضوان، هذا وهاد الكرتونه ديالك، اللهم يسر. والكاره ديال voyage صافي.